السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ نتمنى ان شاء الله كلشي يكون بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نفصل معكم جلابه بالثوب نتاع الملحف. غادي نتبعوني من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الخطوات اللي كندير مع هذا الثوب هذا اللي كيف ما كتعرفوا في هذه الفتره كلشي تيتعاطى ليه، ولكن ما تعرفوش علاش تيجيهم جلال طايحين، علاش سميتو. المهم هادشي انا شرحته في فيديوهات سابقين. دابا غادي ندوز باش نفصل معاكم. اذا غنتبعوا من الاول حتى الاخر. كيف ما كتشوفوا الثوب راه مولاتو فزكاتو وجابتو، ما بغاتش تصلحوا لحقاش نشراتو، قالت لك لا راه مصلوح. المهم خليتها على خاطرها وانا صلحته، تكلفت بالمصلوح. علاش؟ باش نتفادى انها منين تعاود تصلح من بعد يزيد يهبط الثوب او لا يقصر او لا طرالو شي مشكل. فقلت ماشي مشكل، صلحته انايا. واخا نبداو على بركه الله. اول حاجه نعبر الثوب ديالي، هانتوما كيف ما كتشوفوا راه فيه متر ونص في الطول. اذا راه مزيان، شوفوا الطول ديالو متر ونص. ثلاثة، أربعة، فيه 44. واخا قبل ما غادي نبدا اول حاجه غادي نعتذر لكم على الصداع، لحقاش كان دابا غادي نفصل في واحد الوقيته اللي يعني ورا العصر تيكونوا الدراري وداكشي، فكنعتذر على الصداع وندوزو نخدمو على بركه الله. انا هنا عندي في هاد الجلابه عندي فيها متر و45. اذا شنو كندير باش انا ما نبقاش واحله بالثوب كبير؟ كنشد وكنعبر متر، كنشوف بعدا الجهه اللي عندي مقاده. واخا غنعبر متر و45 ياك. كنطيحو سنتيم، يعني ديال تنطيحو 3 سنتيم تاع الكتاف على سنتيم اللي غادي ناكلو هي 4 على غادي نتني فيه 4 ديال السنتيم بركه لحقاش غادي تخدم بالماكينه. اذا قلنا 4 زائد 4، المهم غنزيدو 10 ديال السنتيم. واخا قلنا متر و45 زدنا عليها 10 سنتيم. واخا غادي نقطع دابا من هنايا. سبق لي وريتكم الطريقه ديال التقطاع. اذا انا دابا غادي نخدم بهذا وهذا غادي نحتفظ به. نطوي الثوب على قفاه. وغادي نطويه على 4. اذا غادي نبدا دابا نحط القياسات ديالي. عندي في الكتاف 42، يعني غنحط 22. غنزل ب4 ديال السنتيم. هنا عندي في الكول غادي ندخل 9 وغادي ننزل ب10. وكنلاقي هاد النقيطات. هادشي انا سبق ليا وشرحته، يعني غير كنزيد نبين اللي ما شافش شي فيديو اولا شي حاجه.
يلقى الشرح هنا عاوتاني. واخا عندي صدر فيه 29، اذا غادي نحط هنا 29 ونجيب هنا 31. اذا تجيني هنا وعاد غادي نقور مازال غادي يكون عندي درس خاص باش نوريكم الطريقه كيفاش تهبطوا بالتركيز لكل وحده. هانتوما هنا دابا راه هبط ب 21، واخا نهبط ب 10 سنتيم نحددها ونحدد 36. العشرة الاولى غادي نحدد فيها الحزام اللي عندي فيه 27 زائد 2 سنتيم هي 29 بحال هكا، والوراك عندي فيه 31 يعني غنحتاج 33 بحال هكا. كنتاكد من الطول ديالي من طبيعه الحال اللي عندي فيه 1.45 متر. وغادي نلاقي ما بين هاد النقطه والجلاي اللي لتحت، وكندوز تنقطع. وحنا فصلنا الربوعه والظهر ها هو. واخا دابا غادي ندوز غادي نفصل الكمام اللي غادي نفصلهم حتى هما على الطول ديالهم. عندي الثوب من تما عوج، غادي نخدم من هاد الجهه هادي ودابا غادي نفصل هنا الكمام. الكم عندي فيه 60 وقلنا التركيز نديرو فيه 30. دائما التركيز كنعاود نعبرو باش ما يجينيش صغير على التركيز ديال بياسه. الكم عندي 60 غادي نزيد 2 ديال السنتيم، وراس الكم 12 يعني غنزيد سنتيم واحد هي 18. وعندي في الدراع 18 ندير 19 هكا. وغادي نقطع هادو الكمام. الطريقه اللي كنخدم بها كنستغل الثوب، مكيضيعش ليا الثوب فيها بزاف. هنا دابا غادي نخدم القبه، نتوما شوفوا معايا الطريقه عشان اللي غنخدم بها القبه هنا باش ما يضيعش ليا الثوب.
كنحدد النقطه نتاع 27 هنا هكا، وكناخد 30 بهذه الطريقه هذه. غنعبر معكم دابا نتوما شحال شاط ليا هذا القب. ها متر ونص، ها 46. هاد القياس هذا ديال البال اللي شاط ليا كافيني انني نفصل منه بيجامه. العكس كون شديت الثوب وقسمته على زوج ما كانش غادي يخرج ليا بيجامه، كان غادي يخرج ليا جلابه ويبقى ليا الطرف يبقى ليا بلا كمام. يعني غادي نفصل الربوعه والظهر ولكن الكمام ما غاديش يخرجوا. لكن بالطريقه هذه اللي فصلت بها فكنقدر انني واخا شفتو السيده طويله بزاف وداكشي هو قدرت انني نخرج الجلابه تبقى ليا البيجامه وتخرج ليا حتى الكمام. هذا هو اللي كاين. كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحصه وتعرفتوا كيفاش الطريقه اللي كنقدروا اننا نستغلوا بها الثوب وما نضيعوهش. صافي، وتهلاو لي فراسكم بزاف بزاف بزاف. واللي اول مره كتشاهد القناه ديالي ما تنساوش دعموني بالاشتراك، لايك، خليو تعليق محفزه. اللي عندها شي تساؤل مرحبا. كما لاحظتوا انني راه تنجاوب على كل شيء. تهلاو لي فراسكم وباي باي عليكم.